أيها الأحبة الكرام، هناك عمل عظيم وفضيل زاد المحبين وسلوان المتقين، يفرج الله بسببه هم كل مهموم، وينفس ببركته كرب كل مكروب، ويذهب بفضله حزن كل محزون، ويندفع بكثرته البأس والفقر. ومن ثمرات هذا العمل أن الله يوسع به الرزق والمال، ويجعل الله به البركة والسعادة، ويضاعف به الأجر والحسنات، ويكفر به الذنوب والسيئات، وتقضى به المطالب والحاجات، وتنزل به عطايا رب البريات، ويدخل به العبد في أعلى الجنات، وينجى به من أهوال يوم المعاد، ويتقرب به لرب الأرض والسماوات، وينال به شفاعة سيد الكائنات. سبحان الله سبحان الله. نعم أيها الأحبة، كل هذا ببركات وفضائل عمل واحد يقوم به المؤمن المحب. إنه عمل عظيم، إنه الصلاة على الحبيب صلى الله تعالى عليه وسلم. وهذا العمل من أفضل الأعمال والطاعات بعد الفرائض والواجبات، يتقرب به العبد لرب الكائنات، وينال به صاحبه القرب من جناب الحبيب عليه أفضل الصلوات وأتم التسليمات. فقد قال الله جل وعلا مظهرا رفعة حبيبه ومكانته: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تعالوا نصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمر الله سبحانه وتعالى. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. واسمعوا إلى هذا الحديث العظيم الذي يبين شيئا من هذه الفضائل. فقد روى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في سننه حديث أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه في فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبي رضي الله تعالى عنه: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أكثر الصلاة عليك فكم أجل لك من صلاتي؟ سبحان الله. فقال صلى الله عليه وسلم: ما شئت. قال: قلت الربع. قال: ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت النصف. قال: ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قال: قلت فالثلثين. قال صلى الله تعالى عليه وسلم: ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت أجعل لك الصلاة كلها. قال صلى الله تعالى عليه وسلم: إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك. تعالوا نعزم على أن نكثر من الصلاة والسلام على حبيبنا صلى الله تعالى عليه وسلم من الآن، ونحافظ عليها دائما في حياتنا، آخذين بمنهج هذا الصحابي الجليل لنستمطر بها البركات، ونستدر بها الرحمات، ونتعرض بها للنفحات. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم.